انا سائق مهني، انا واقف هنا عند المحطة ديال القطار ديال la gare. دايز افريقي راه كاين موجود، دايز جاي زربان، باغي يدوز، باغي يطلع لل train. شوية دفعني، قلت له الاخ شوية عليك، وبدا تلفظ واحد الالفاظ خايبة بالسبان، الهضرة خايبه. يعني وقت تعدى عليك. تعدى علي. وقت اللي دويت معاه جمع يدي وضربني لهنايا. لا، مازال باقي ما درت والو، باقي حاليا ما درت والو. انا هادشي راه بزاف، هادشي ديال الافارقة راه بزاف. حسيتي بحقرك؟ حقرني، وفي بلادي حقرني. هو كيقول لي سير جيب البوليس، وبدا كيسب وهو حيد جاكيطه ومازال باغي يضرب. هذه واحد الشهادة من عند الاخ، ها واحد الشهادة من عند الاخ. اخويا بزاف، هذاك الافارقي راه تعدى على هذا السيد هذا وتكرفص عليه، وهاد الافارقة راهم فوتوا بزاف، ولاو طاغين بزاف، ولاو اللي هدرتي معاه كيقول لك انا سير المخزن.